السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة نادية. اليوم غادي نحضر معكم حمص بالتوابل، يعني بالعطرية، طايب في الفران، كيجي بنين بزاف، فتي من الداخل ومقرمش. هذه طريقة زوينة باش نتناولوا الحمص ونستافدوا من الفوائد ديالو. كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو ويعجبكم، وندوزوا باش نتعرفوا على المقادير وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاج ان شاء الله لتحضير هذه الوصفة كمية من الحمص. عندي هنا قياس 2 لايف، وتقدروا تستعملوا الكمية اللي بغيتو واللي توفرت عندكم. طبعا انا غسلته مزيان لانني كنحتاج الماء ديالو، كنحتفظ به ما كنرميهش، عنده فوائد كثيره، ومن بين هاد الفوائد كيصلح حتى للوجه، كيعطي نضاره للوجه وكيمنع ظهور علامات الشيخوخه. لذلك انا الماء ديالو كنحتفظ به وكنخليه كنغسل به الوجه ديالي. الان غادي نزيد الماء الحمص، يعني الماء الكافي اللي غادي يبقى فازك فيه ليله كامله، يعني كيبقى منقوع ليله كامله هكا باش كيرطاب وكيولي جاهز باش نطيبوه. الان من بعد ما دازت ليله كامله وهو منقوع في الماء، صفيته وهذا هو الماء ديالو، ما كنرميش، كنحتفظ به. غادي ندوز ان شاء الله باش نضيف له التوابل اللي هي الكمون، وكتعرفوا بان الكمون كيتواتى مع الحمص. شويه ديال الفلفله حلوه تحميره، شويه ديال الفلفل الحار، وبالنسبه للناس اللي ما كيتناولوش الفلفل الحار يقدروا يستغناو عليه ولا يعوضوه بشويه ديال الفلفل الاسود اللي هو الابزار، والملحه من طبيعه الحال، والملحه كتبقى على حسب الذوق دائما. واحد 2 معالق كبار من زيت الزيتون، وتقدروا تستعملوا حتى الزيت النباتيه الا ما توفرت زيت الزيتون. المهم هادو هما المنسمات اللي كنضيف الحمص. كنحرك حتى يتخلط مزيان، يعني هاد الحمص كيتلبس بهذيك التوابل اللي ضفنا له باش هكا كيجي بنين في المذاق ديالو. غادي نوضعه في المول ولا في الطاوه اللي غادي تدخل الفران، كنسرحه مزيان وكيطيب على عافيه متوسطه مع التحراك كل مره حتى يوجد، ونرجعوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. وهذا هو الشكل ديال الحمص من بعد ما تحمر، صراحه كيجي رائع، فتي من داخل ومقرمش في نفس الوقت. هذه طريقه بسيطه وسهله باش نحضروا الحمص ونتناولوه بطريقه مختلفه. كنتمنى الوصفه تعجبكم وتشجعوني بتعليقاتكم. وبالنسبه للناس اللي كيزوروا القناه لاول مره، ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب وزر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وبصحه والراحه، والى وصفه قادمه ان شاء الله.